ممتاز. راقي. وانا تألمت يعني من قرأ قضية اقول الامام لك القاسم. خلينا نشرب شاي هاي المرة. يلا يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا. مأجورة. ماجوره حجي، عظم الله اجرك. اجرنا واجركم. شاي رحمه الله. إيه، تدلل. يما جاسم، عود احنا شكرات ما عندنا قليله، جيب لنا شكرات وياك، فما نطل الناس شاي مر. جاسم منو حجي ويانا جاتك؟ ما أدري، حتى الموقف فارغ ماكو احد وياه. حجية ويا من جاي تحكين؟ يما جاسم ويا كم ثلجات ثلجات، الماي حار الشباب يردون يشربون. مأجورة حجية مأجورة. عظم الله اجرك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الله يسعدك اخوي. حياكم الله اخوي. مأجورين خويا مأجورين. عظم الله اجرك، استريح استريحوا. ممنون ممنون. اقول لك خويا هاي المرية تحكي ويا واحد اسمه جاسم، منو هذا؟ هاي المشكلة انه الموقف فارغ ما بي احد. دخنا بهذا الموضوع. اي اخوي، اي هاي ام جاسم، ابنها جاسم قبل سنوات كان يخدم بهذا الموكب وتالي استشهد، وهي قالت انا ما اريد موكب وليدي ينسد، انا اخدم مكانه. بس المعجزة هي كل محرم تجي تلقاه موجود هنا يخدم، بس ما حد يسمعه ويشوفه غيره. لا حول ولا الله يعينه. في الله اخوي. مشكور اخوي ماجور. حياكم الله، عظم الله اجركم غاتي.